أنا ما بحكم على الصوت إذا توتر أو إذا طلع عن الطبقة شوي، لأنه عم بتعامل مع طفل عم بيواجه كاميرات أمام العالم العربي كلياته ومسرح مهم. فأكتر شي بركز عليه هو الإحساس، ولو صار في أغلاط موسيقية طفيفة بتغاضى النظر عنها. هي الإحساس اللي بيخليني أقول إيه. الخوف المبالغ فيه يلي ما عم بقدر سيطر عليه، والطفل ما عم بيقدر يسيطر عليه، هو اللي بيخليني أقول لا. لأنه أنا بالنسبة إلي كلهم موهوبين، بس مين بيعرف يطرح موهبته صح وعنده الحضور والكاريزما الكافية ليعبر عن نفسه وعن صوته على المسرح، ومين لا. صراحة أنا يعني كثير بحب شاب. يا حبيبتي. بعتقد إنه بيختاروني لأنه قريب منهم، بفهمهم، بحس إنه أول شي غالب المواهب اللي إجت على البرنامج بيشوفوني كتير على ال social media، ولأني أنا بطبيعة الحال قريب كتير من ال fans ومن الجمهور، ف already بيحسوا حالهم بيعرفوني. هذا شيء مهم بعلاقتي مع الموهبة. والشيء الثاني هو الفارق العمري اللي ماله كبير بيني وبينهم، هذا الشيء بيخلي علاقة أقرب.